السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفه جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم قريشلات بلديين على حقهم وطريقهم، خفافين بحال القطن، بلا حليب بلا بيض. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. غناخذ هنا كيلو ديال الطحين، غنضيف ليه كاس ديال سنيده مع معلقه كبيرة ما بين حبه حلاوة والنافع اللي طحنتهم من قبل، ومع جوج معالق كبار تقريبا ديال الزنجلان. الزنجلان هنا انا نقيته عاد استعملته. غادي نضيف الملح، وهنا الملح غنضيف كمية قليله غير باش يوازن ليا الذوق. غنضيف ايضا الخميره الفورية، الكمية اللي غادي تخمر ليا هاد القريشلات ديالي. وفي التالي غادي نزيد كأس من الزيت. هنا العبارات كيبقى بالكاس ديال العنبه الكبير. وغادي نعجن العجينة ديالي بالماء دافي. وهاد العجينة ديالنا ما كتكونش.